عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة رقم 871 ونبدأ بها موضوعا من بضعة حلقات عن اليتيم. وأول حلقة في موضوع اليتيم هو حقوق اليتيم المالية. أول حاجة من هو اليتيم؟ اليتيم هو الطفل اللي هو دون البلوغ الذي فقد أبويه أو أحدهما بالموت. أما بقى الذي يفقد أباه وأمه وهو بالغ وهو راجل، ده مش يتيم. مش تقول لي واحد عنده 40 سنة أبوه مات يقول له أنت يتيم. لا لا، الطفل اللي هو دون البلوغ. ونفهم ده منين؟ يعني قال سبحانه وتعالى ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي أحسن حتى يبلغ أشده. يعني يبلغ أشده يعني يصل إلى مرحلة الحلم ومرحلة القدرة على الزواج. وطبعا ده بينطبق برضه على البنت. فإذا بلغ اليتيم أشده صار رجلا مسؤولا عن إدارة ماله، وحينئذ يعقد له امتحان بعد البلوغ لإثبات جدارته بإدارة أمواله. يقول سبحانه وتعالى وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن أنستم منهم رشدا فادفعوا عليهم أموالهم. دي الآية السادسة من سورة النساء. إذا حتى إذا بلغوا النكاح ده اللي هو معناها إن ما عادش بقى هنا يتيم، ما عاد هنا راجل يقدر يتجوز ويكون مسؤول عن أسرته وعن بيته إلى آخره. فبتنتهي حكاية اليتم عند بلوغ النكاح أو بلوغ الحلم أو بلوغ الرجولة. فهنا بنتحدث بقى عن حقوق الطفل اليتيم. الطفل اليتيم أول حاجة له حق في الصدقة. يعني أنت دلوقتي طبعا بتطلع صدقة تطوعية فردية وجنبيك واد يتيم، فلا بد أن تفرض له في صدقتك. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى. يبقى اليتامى اللي حواليك لابد أن تعطيهم. ده من ضمن مستحق الصدقة الفردية. ولهم حق في الفيء. قلنا الفيء اللي هو الذي يفيء إلى بيت المال بدون حرب. أي مورد من موارد بيت المال بيأتي فيكون يعني لهم حق في خزينة الدولة فيما يأتيها من أموال. يقول سبحانه وتعالى ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى. فاليتامى لهم حق في الفيء. لهم حق في الغنائم. فالغنائم التي تأتي بحرب، يعني حين يشن على الدولة الإسلامية حرب من معتدين و يعني تضطر الدولة الإسلامية إلى أن تقاتل دفاعا وتنتصر وتأخذ غنائم. هذه الغنائم توزيعها كالآتي: الخمس لله جل وعلا وللرسول بمعنى للدعوة وللسداد القتال. وبعد كده ذو القربى قربى الذين يقاتلون، واليتامى يعني في عيل من الناس اللي بحاربه قتل فلا بد أن يكون له حق في هذه الغنائم. بعد ذلك الأبرار كما جاء يعني في سورة البقرة الآية 177 وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى. الأبرار اللي هم يعني الفئة العليا من المتقين هم الذين يسعون إلى اليتامى يبحثون عنهم ويعطونهم من زكاتهم المالية. إذا كان اليتيم من ذوي القربى فحقه أكبر. إذا كان قريب ليك بقى يبقى هو حقه كذوي القربى وحقه كيتيم، الاثنين مع بعض. وربنا سبحانه وتعالى قال في أصحاب الجنة وأعمالهم فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. اليتيم إذا حتى ما كانش يعني ما كانش من الأقارب، ليس من الأقربين. طبعا من الأقربين حارث، ليس من الأقارب، بل مجرد واحد فات وليه ناس بتوزع تركة فدخل عليهم، في الحالة دي له نصيب. ربنا قال وإذا حضر القسمة أولي القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه، يعني من هذه التركة. وبعدين مش تشخط فيهم، لا، وقولوا لهم قولا معروفا.
يعني شوف بقى السماحة، شوف بقى الإحسان، وقولوا لهم قولا معروف. يعني هذه التشريعات الحضارية نزلت من 14 قرن، حاجة جميلة جدا. لكن طبعا لا يزال المجال مفتوحا. حقوق اليتامى عند الدولة ينبغي أن توجه إلى صالح الفقراء منهم بإقامة مؤسسات عامة لخدمتهم، دور رعاية الأيتام، دور رعاية الأطفال الذين يعني لا أب لهم ولا أم ولا كذا لهم، يعني فيما بعد يبقى أطفال شوارع. لابد من إقامة دور لرعايتهم والإنفاق عليهم، ولا بد من التبرع لهذه يعني لهذه المؤسسات التي تقوم على رعاية الأيتام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم اللحظات القرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.